السلام عليكم اخوان. هنا حاولوا ديروا التيد، ما ديروش البريكه. عندنا هنايا واحد المشكل ديال هنايا، واخا عندنا الجلدة كيدوز لينا الغاز. وتعالوا دابا نوريكم السر اللي مخبيينه عليكم وما كيوريوهش ليكم، وان شاء الله معايا غادي نوريكم السر ديال هاد الطندور هذا باش ما تلوحش الطندور كامل، راه كيتصايب اخويا. جيب اخويا la molette وحل ليا داك الطندور كيما كتشوفوا دابا. ابتداء من هذا الفيديو الاخوان ما تبقاوش تلوحوا الطندورات، غادي نوريكم واحد السر اللي بزاف ديال الناس مخبيينه وما بغاوكمش تعرفوه، وان شاء الله في هذا الفيديو هذا غتعرفوا هذا السر هذا. حتى انا اخوان كنت غلط، كنت كنلوح الطندورات ولكن ما بقيتش كنلوحو. كما كتشوفوا اخوان بعد ما حلينا الطندور وجبناه لعندنا غادي تشوفوا دابا السر فين كاين. كما كتشوفوا هنايا جيب لي واحد ال pince، حل لي اخويا هاد البياسه هادي راه عندها filetage، هادي حلها راه دايرة اخوان بحال الشكل ديال البيبا. فتح لي اخويا نشوفوا ديك البيبا. بزاف ديال الناس مساكن كيلوحوه ما كيعرفوش باللي غادي يتصايب، ولكن غادي نوريكم ان شاء الله الطريقة باش تصايبوه. كما كتشوفوا ها المشكل فين كاين عنده اخوان. هاد البلاصة هادي هاد ال filetage هذا كيوسع، يعني ما كيبقى كيخرج النفس. هنايا دابا غادي نحاولوا نردو داكشي كي كان، نردو داك ال raccord لبلاصتو. غناخدو اخوان هاد الطيفلو هذا وغادي نشدو ديك البيبا بشي pince ولا شي حاجة، وغادي ندورو عليها ديك الطيفلو. هاد الطيفلو هذا هو اللي ما كيخليش داك الغاز يخرج من دابا الفوق، يعني هذا هو الحل ديال هاد الطندورات ما غيبقاوش يتلاحوا. والحمد لله غنوريو للناس شي حاجة اللي هي مفيدة وشي حاجة اللي كتفيد الناس. وكما كيقول المثل ديالنا، ماشي غنوض وقول انا معلم، وماشي غنوض وقول انا غياز. زيد سيدي ورينا اش عندك. بوغيوز با، تحياتي للحريفيه. زيد اخويا دابا غادي نسدو هاد ال raccord هذا من بعد ما درنا له الطفلو. زير اخويا، زير زير، ما تخاف والو، ما غتنساه، ما غتبقاش تفكر. زيد اسيدي، زيد ورينا اش عندك. هاكاك زير عاوتاني بال pince كما كتشوف راه كيتزير اخويا. زير داكشي مزيان وجيب اخويا جلده ب10 ريال. زيد هاكاك جيب اخويا جلده ب10 ريال وزير لي اخويا الطوندور ديالك. هاكاك اليوم راه غادي نحل لكم المشكل ديال الناس اللي كيلوحوا بحال الطوندورات بسبب هذا المشكل هذا. راه ماشي من الطوندور، راه مع المدة كيمشي ليه داك ال filetage وكيبدا يتنفس من تما. المهم الطفل راه غيقضي لك الغرض. زير اخويا على جهة اليمين، زير على اليمين والحلال على اليسار. زيد هاكا زير المعلم، انا غادي نوريك، غادي تشوف داكشي بعينك وداكشي ما كاينش اللعب صراحة. هنايا كتجيب la molette، زير اخويا داكشي مزيان. المهم ما تنساش تبدل الجلدة، الجلدة راه ضروري في اي تعميره ديال البوطه بدل ليها الجلدة اخويا باش تفادى بزاف ديال المسائل، وتا الدار ديالك باش تامن على محلك اخويا وتامن على وليداتك. زيد اسيدي دير ليا tuyau ودير ليه ديك البياسه ديالو باش كنزيروه هاكاك. المهم حنا راه كنوريكم شي حاجة اللي هي مفيدة وشي حاجة اللي كتهم الناس الاخوان. زيد اسيدي وزير ليا داكشي، وتحياتي للحريفيه فين ما كانوا. حل اخويا البوطه هاكاك. شوف ما ديروش البريكه وياك هاكاك، انا كنقول لكم انا ما ديروش البريكه، ما ديرش البريكه اخويا، البريكه لا، دير الصابون. كما كتشوف كما قلنا لكم هنا البريكه ممنوع، ديروا الرغوه اخويا. جيب اخويا واحد السطيله دير فيها شوية تيد وحركها مزيان تعطي لها الرغوه، وهز اخويا ديك الرغوه كما كتشوف معايا في هذا الفيديو. وهذه هي احسن طريقه باش تقلب اخويا واش البوطه ديالك كتنفس ولا ما كتنفسش. كما كتشوفوا معايا العملية تمت بنجاح. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.